ازيكم يا شباب؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده الفيديو بتاع الدعم اللي الناس كلها منتظراه. اتمنى التوفيق للجميع. انا بحبكم جدا. انتوا اخواتي. شرف ليا على فكرة ان كنتوا تبقوا اخواتي بجد. انا حبيتكم لله في لله، سبحان ربي العظيم، والله بجد دي امانة. عايز اقول للناس ما تيأس مبدئيا قبل ما اعلن عن الناس اللي فازت. اوعى تيأس من رحمة ربنا، بكرر تاني. اوعى تيأس لو ما جالكش نصيب في الفيديو ده، ممكن يجيلك نصيب في فيديو تاني. ولازم تشتغل على نفسك كويس جدا. نصيحة لكل الناس القديمة والجديدة. الناس القديمة يعني حاول تفضل تخليك طماع شوية. يعني حاول، انت عايز تكبر قناتك فحاول تطمع، تبقى طماع شوية. يعني ممكن تعمل برضو ايه حاجة بسيطة. ممكن تعمل مثلا تارجت لنفسك شوية. يعني لو انت عملت تارجت لنفسك انك انت تجيب 10 مشتركين دعم لنفسك في اليوم، فانت عملت انجاز. احسبها كده حسبة بسيطة، هتلاقي 10 مشتركين في اليوم، يعني في الشهر 300 مشترك، يعني في 3 شهور جبت ال1000 مشترك، صح؟ ده تارجت. اعمل تارجت لنفسك. يعني عايز اوصل لك بس رسالة، يعني مش عارف ابدأها لك منين، بس انا بتكلم بارتجالية شوية. يعني عايز افهم الناس امور والله العظيم هتنفعك. صدقني انا خايف عليك وعايز مصلحتك. هتنفعك لو عملت تارجت لنفسك 10 مشتركين في اليوم او 5 مشتركين في اليوم. انت عملت انجاز فظيع. انت ما احتجتش لحد. انت يعني عايز اقول لك انت اشتغلت على نفسك كده كويس جدا فوق ما تتخيل. انك انت تجيب في 3 شهور 1000 مشترك، فانت عملت انجاز. الناس اللي عندها قنوات قديمه فهماني كويس قوي انا بتكلم في ايه، وعارفه كويس قوي انا بتكلم في ايه. يعني عارفه وواعيه ان هي مثلا بقالها سنه وسنتين وما عدتش 200 مشترك او 300 مشترك او 500 مشترك. فالناس القديمه فاهمه كويس جدا انا بعمل ايه وبقول ايه. فحاول تعمل تارجت لنفسك. لو حققت لنفسك ارجع للفيديو القديم تاني، بكرر الفيديو القديم اللي هو اول فيديو بتاع الدعم، افتكروه. ارجع هتلاقي في ناس كتير جديده. بحب اشكر مستر عاطف طبعا على المبادرة اللي عملها في ان الناس تيجي على الفيديو دوت. ادخل هتلاقي في ناس كتير. وانت قديم معايا ادخل اعمل اشتراك للناس. مش مهم يا جماعة ونصبر على بعض، مش لازم نروح في نفس اليوم. اعمل اشتراك وهي مسألة ضمير. لو عملت التارجت ده لنفسك صدقني قناتك هتنجح وهتبقى يعني مش عايزة يائسك. مش عايزك تبقى يائس. انا مش عايزك تبقى يائس. قناتك هتنجح وهتكبر. بس اصبر اصبر. اعمل تارجت لنفسك واصبر. ارجع للفيديو القديم وخش عند مستر عاطف اعمل اشتراك للناس. ولو حد اشترك عندك رد الاشتراك. وبلاش كل شويه تفضل تخش على استوديو يوتيوب وتفضل تتابع المشتركين. دماغك هتتعب. صدقني انا بنصحك. دماغك هتتعب والله العظيم. صدقني انا بنصحك. مش عايزك تتعب. مش عايزك ولا تيأس ولا تتعب. لا، اعمل تارجت لنفسك. قول انا الشهر ده مثلا هعمل تارجت لنفسي ان انا ههتم مثلا ب10 قنوات. هضيف لنفسي في اليوم 10 قنوات، وتاني يوم اهتم بال10 قنوات واضيف 10 قنوات تاني كده. يبقى عندك تارجت. وممكن ال10 دول يبقوا 20 في اليوم. او ممكن انت تبقى عامل 10 اشتراكات وتلاقي في 10 تاني يجولك. يعني اعمل تارجت لنفسك عشان قناتك تنجح. انا شفت قنوات يا جماعه معايا والله العظيم زعلان جدا. انا نفسي ادعم كل القنوات. قسما بالله نفسي كل القنوات تفرح وتبقى قناه كبيره. بس النهارده انت لما تطلب من حد دعم، او لو انت عايز تدعم نفسك بانك انت مثلا توصل لل1000 مشترك دول، لازم برضو قناتك تبقى ناجحه. ده امر تاني بتكلم فيه. لازم قناتك تبقى ناجحه من حيث الوصف والمحتوى. المحتوى هو الاسد. اكتب على جوجل المحتوى هو الاسد هتفهم يعني ايه محتوى. محتوى يعني انت بتقدم محتوى ايه. لو انت النهارده بتقدمي محتوى اكل لازم تبقي انت التوب. يعني لازم انت تشتغلي على نفسك. لازم نقدم يا جماعه الكلمات اللي هي فيها تعجب، اللي هو مثلا افضل طريقه. لازم اعمل سيرش كده وانا باجي اكتب العنوان قبل ما اكتبه اصلا على اليوتيوب، واشوف لما اجي اكتب العنوان. الكلام ده هنزله لكم برده في فيديو. لما اجي اكتب العنوان اكتبه ازاي. يعني انا عايز اكتب عنوان لفيديو انا عملته، اكتبه ازاي. بفهمك حاجات عشان ممكن في مره من المرات
انت تكتب بس عنوان لفيديو او تكتب مثلا وصف الفيديو، فتلاقي الفيديو يضرب معاك، يطلع معاك في محركات البحث. فانا عايزك تنجح. الثلاث قنوات عايز بس عشان في ناس برضو عشمان ان انا اتكلم بسرعه، انا هقولهم قناه قناه عشان عندي كلام كتير في الفيديو ده عايز افهمها لكم. اول قناه نجحت ويا ريت كلنا نبارك لها هي قناه مطبخ همت. مش عارف همت، هي المفترض برضو في حاجه يعني ضحكتني شويه، معرفش كنت انا صح ولا غلط، ممكن اكون غلط، بس هي همت ما فيهاش ايه يعني. عدلي ولو فيها ايه يبقى خلاص انا الغلطان، انا هطلع اعتذر لك في تعليق. مش عارف بصراحه، بس اللي انا اعرفه ان همت ما فيهاش ايه يعني. همت هي ميم ت، مش عارف، ممكن يكون انت كاتباها صح. وبرضه فرصه ان احنا نتكلم ان الناس لازم يا جماعه تكتبوا كلام مظبوط. يعني لازم الوصف يكون لما تيجي تكتب وصف تكتب وصف اولا دقيق، ثانيا تكتب يعني ما تغلطش في كلمات. لو حسيت ان انت غلطت في حرف، ما هو اليوتيوب برضو بيشوف الوصف ده ايه ويشوف العنوان ده ايه. تخيل انت مثلا لو جيت تكتب مثلا ايه افضل، فرحت غلطت مثلا ما خدتش بالك وكتبتها بدل اللام حطيت ايه، يبقى اليوتيوب يعني هيبص لها ازاي؟ في حاجات مهمه جدا خد بالك منها، خد بالك من الكلام مهم جدا اللي انا بقوله ده كلام مهم. عايزك تنجح ان شاء الله باذن الله. برضو الفيديو اللي جاي باذن الله انا هعمل لكم فيديو على افضل طريقه لضبط اعدادات قناتك. طبعا دي مش بتاعتي، دي في قنوات كتير تقنيه ممكن انت تسمعها، بس انا بعمل الكلام ده لاخواتي، للدايره بتاعتي، الدايره الجميله اللي انا حبيتها جدا. هعمل الفيديو ده، والتصوير طبعا برضو زي ما انا متفق معاكم كلنا متفقين التصوير مش هيبقى قد كده، بس انا حابب ابدا كده. ودي مش بتاعتي ان انا اعمل فيديو مثلا افضل اعدادات افضل ضبط اعدادات قناه. مش بتاعي ده. في قنوات كتير تقنيه هي ربنا يبارك لها، وفي ناس بتشرح كويس جدا، بس عشان ما تتوهش، عشان اخواتي ما يتوهوش، فانا هعمل فيديو لاخواتي بسيط كده ان شاء الله. الفيديو الجاي يبقى بسيط كده، وبرده تابعني وامشي عليه بالخطوات. يعني ان شاء الله باذن الله برده بكره ان شاء الله باذن الله على الساعه 9 كده هعمل الفيديو دوت، والفيديو اللي بعده ان شاء الله هيبقى فيديو هنهزر بقى فيه شويه، نفك نفسينا كده من قصه الدعم دي ونعمل فيديو خفه يد. فانا الفيديو اللي جاي ان شاء الله تابعني، هتلاقيه فيديو زي ما بشرح لك كده، هيبقى عن ضبط اعدادات القناه، وهتمشي عليه بالنص. اسمعني واتفرج عليا مش هتندم، هتمشي على الفيديو ده بالنص، هتعمل الاعدادات زي ما انا عاملها بالظبط. هتلاقي الفيديو تاني بكرر، التصوير مش قد كده بس انت هتفهم. خلاص امسك تليفونك ونزل، طبعا الناس اللي مش منزله استوديو يوتيوب نزل استوديو يوتيوب سواء ولازم برضو قناتك يكون انت برضو شغال على لاب او على كمبيوتر. لو انت ست بسيطه وانسانه بسيطه كده وما عندكش كمبيوتر، لازم مثلا ابن اختك اي حد من العيله لازم تنزلي على الكمبيوتر. في حاجات وفي حاجات كتير برضو بالتليفون هي، بس انا بقول على الاسهل. يعني الاسهل لازم نظبط اعدادات قناتنا عشان ان شاء الله باذن الله ننجح. هي فكره برضو الدعم، انا مش هعرف ادعم لوحدي اولا، ثانيا مش هينفع ادعم قناه والقناه تسقط نفسها. انا ازعل جدا. الحاجات دي يا جماعه بتيجي بفلوس، مستر عاطف عارف الكلام ده والناس كلها عارفه، الناس كلها اللي بتفعل قنواتها عارفه ان المشاركين دول بيجيبوا فلوس وشراء الساعات بيجي بفلوس. فتخيل انت مثلا، امشي معايا واحده واحده كده، انت تعبت في قناه بقالك سنتين تعبانه في القناه، او انت تعبان في القناه بقالك سنتين يا عيني، وجيت في الاخر مثلا عملت المشتركين وبعد كده جبت ال 4000 ساعه مشاهده. 4000 ساعه مشاهده دي مشقه جامده جدا. يعني لازم تخشوا حفلات ولازم تنزلوا فيديو ساعتين مثلا على القناه عندكم، او فيديوهين ساعتين، عشان لو ربنا كرم ومعاكم فلوس ممكن تكلموا اي حد من اللي بيدعم القناه بفلوس وتجيبوا المشاهدات، لان هي بتبقى صعبه جدا. يعني فانا بنصح، وانتوا في النهايه ليكوا حريه الراي. فزي ما بقول لك كده عشان ما تتوهش مني، بس ضبط اعدادات القناه ده مهم جدا. مهم جدا انك انت تظبط اعدادات القناه. القناه الثانيه اللي انا حبيت افرحها هي قناه يوميات اكلات ام عمر. يعني كده عندنا مطبخ همت، ومش عارف هي همت فيها ايه ولا لا، يا رب اكون انا يا رب اكون انا غلطان واعتذر لك في التعليقات، ما عنديش مشكله. وعندنا يا جماعه وعندنا يوميات واكلات ام عمر. الف مبروك للقناتين.
عايز اقول مفاجأة كمان في نهاية الفيديو، ان انا اخترت قناة تالتة. القناة التالتة اللي انا اخترتها برضه هقولها في نهاية الفيديو. بس انا مش عارف اعمل الكلام ده لوحدي، والله صدقوني الموضوع شاق جدا. الموضوع ده بيدفع لي فلوس، فانا مش هعرف اعمل ده، مش هعرف اعمل ده لوحدي. الكمية كبيرة والعدد كبير والناس ما شاء الله كلها يا عيني نفسها تفرح. بس اشتغل على نفسك، والله العظيم ثلاثة هتوصل. صدقني ارجع للفيديو القديم، الناس القديمة اللي معايا ما تستكفاش. وحتى مطبخ همت ويوميات واكلات ام عمر اهتموا باللي انا بقوله ده. مش معنى ان انتوا خدتوا دعم فعديتوا 1000 مشترك فخلاص كده انا شبعت، لا، ده انتوا المفروض توصلوا 1000 و2000 و3 و4 عشان تشتغل على نفسك. ارجعوا للفيديو القديم، هتلاقوا في ناس كتير قوي ممكن يكون انتوا مش مشتركين عندهم. اشتركوا عندهم ونصبر على بعض. والناس اللي علقت على الفيديو بتاع الدعم الاولاني، تعالوا لي في الفيديوهات الجديده، عشان صعب عليا قوي ان انا امسك الفون والف على التعليقات دي كلها، بيبقى صعب. انا بعمل كده وبحاول على قد ما اقدر ان انا اوصل للي اشترك عندي ان انا اشترك عنده واعلق عنده. بس انا يا جماعه الموضوع عندي بيبقى فيه سنه ضمير شويه. يعني انا النهارده ممكن اعلق لك تعليق او تعليقين في فيديوهين، وممكن اسيب التليفون شويه على الفيديو بتاعك يشتغل شويه. يعني انا بعمل كده فالموضوع هيطول معايا. تخيل لما انا اعمل كده مع كل القنوات، طب انا يعني هعرف ادعم مين ولا مين؟ بعتذر لاي حد انا قصرت معاه، سامحني. الموضوع بجد فيه ستريس جامد عليا، فسامحني ان انا ممكن اكون مضغوط قوي، بس ان شاء الله هتلاقيني اجيلك. يعني بس اصبر عليا، واحنا كلنا يا جماعه نصبر على بعض، وان شاء الله باذن الله هجيلك ما تقلقش. فيا رب تكونوا بخير، واتمنى ان الناس كلها يعني ربنا يوفقها. واتمنى اكون انا يعني لو قصرت مع حد يسامحني، سامحوني لو انا مقصر في قنواتكم، سامحوني لو انا مقصر في التعليقات عندكم، سامحوني بجد. فيديو ضبط الاعلانات بتاع بكره دوت مهم جدا جدا جدا. ويا جماعه لو انا استاهل فيديو على قناتك تدعم بيه قناتي اعمل. يعني الناس اللي كسبت دي ان شاء الله، لو انا استاهل يا همت ويا ام عمر، لو انا استاهل فيديو على القناه عندك باسم القناه عندي تخلي الناس تجيلنا، يبقى كتر خيرك. بتفيدي القناه مبدئيا عشان بس يكون في مصداقيه، وتاني حاجه الناس برضو بتستفاد. ممكن يكون في حد ليه خير عندنا وليه رزق عندنا ياخده. القناه الثالثه يا رب اكون فرحت الناس كلها. وبتمنى يا جماعه الناس ما تزعلش، اوعى تزعل ولا تيأس لحظه. صدقني رزقك هتاخده، بس هو ربنا سبحان الله يعني الرزق بميعاد. ربنا في رزق بيتقدم وفي رزق بيتأخر. يعني انت ما تزعلش، افرح بنفسك وخليك فخور بنفسك قوي. وخليك يعني عايز اقول لك خليك طموح، ما تيأس ابدا. القناة الثالثة اللي انا حبيت ادعمها هي قناة وصفة مطبخي مع ملوكة. انا كده دعمت 3 قنوات وانا كنت قايل على قناه واحده. بتمنى ان الناس ما تزعلش مني. بكرر تاني، لو انا مقصر معاك اوعى تزعل مني، انا ببقى غصب عني. واتمنى الخير لكل الناس، واوعى تزعل يا اللي ما خدتش دعم. ادخل دعم نفسك على الفيديو القديم، وادخل دعم نفسك على ال5 6 فيديوهات اللي احنا منزلينهم برضو. ادخل دعم نفسك. لقيت اي حد جديد، لو انت لقيت اي مشترك جديد موجود، حتى لو هو معلق تعليق مثلا انا عاجبني، في ناس كتير قوي عايز اشكرها بس خايف انسى حد. يعني في ناس بتلاقي كده تعليق جديد، حتى لو تعليق مثلا في اللهم صل على النبي عليه افضل الصلاه والسلام، لو التعليق حتى في كده بيخشوا وبيشتركوا عند الناس. وحتى في ناس من كتر ما اتحظر التعليقات ما بتقولش. يعني انت ممكن تلاقي قناتك بتزيد من غير التعليق ما يجيلك. انتوا واخدين بالكم يا جماعه؟ في ناس بتعمل كده، في ناس كلموني على الواتس وبيعملوا كده. يعني في ناس حبايبي من زمان فكلمونا احنا يا حمو احنا هنعمل الكلام ده، احنا بنعمل كده وممكن ما نقولش للناس. ففي ناس بتعمل كده، فممكن خير يجيلك. فخلي الخير يا جماعه يلف على الكل. انا فرحان بقنوات كتير قوي بتلف اللفات دي، واول ما يلاقي تعليق مثبت بيخش. خلي بالك عايز اقول لك حاجه، لو انت حتى ضرتني بتعليق انا موافق، بس نجح قناتك. في اكتر من كده محبه ليكم. انا بحبكم جدا والله العظيم. لو انا القناه عندي هتتضر بتعليقك، انا ما بمسحش تعليقات.
يعني انا ما بمسحش تعليقات، يعني بلاقي في ناس بتقول فيها كلام محظور، اشترك بقناتي ودعم قناتي. انا ما بمسحش تعليقات، ما بمسحش تعليقات عشان انا عايز الناس تشوفك. تخيل يعني، تخيل انا عايز الناس تشوفك، عايزك تفرح وعايزك تكسب وعايز الناس تدخل عندك وتدعمك. بس حاول تخلي بالك من التعليقات، لا تضر قناه ولا يعني انت اللي بتعمله عندي ده ما تعملوش في قنوات تانية، يعني ما تعملوش في القنوات الصغيره. نحاول بس يا جماعه ايه، نخاف على بعض شويه ونصبر على بعض شويه. ادخلوا يا جماعه على الفيديو القديم، والناس اللي على الفيديو القديم لو انت تعرف حد راح على الفيديو القديم بتاع الدعم بتاع اللي هو 5 مشتركين، خليه يجي على الفيديو دوت وخليه يجي على الفيديوهات الجديده عشان بس نعرف نشوف بعض، عشان ما يبقاش في ستريس لا عليا ولا عليك، ما يبقاش في حد فينا مضغوط. واتمنى الخير لكل الناس. يبقى كده ال3 قنوات، مطبخ همت برضو مش عارف باليه ولا من غير يه. اتمنى لو هي من غير يه تعدليها، مطبخ همت ويوميات او اكلات ام عمر. الف مبروك يا جماعه. ووصف مطبخ مع ملوكه. طبعا هتدونا فرصه حوالي تقريبا من 10 ل 15 يوم، ان شاء الله هتلاقوا القناه اتفعلت مشتركين باذن الله. وممكن اقل من كده، يعني ممكن يوم يومين 3. بس انا بحب ادي مساحه، يعني انا شخص بحب ادي مساحه في كل حاجه. اما اجي ادي ميعاد لحد ما ينفعش الميعاد يعدي وانا ما اكونش وفيت بوعدي. يعني ممكن الموضوع يبقى بكره، يبقى بعده، يبقى في خلال يومين 3. بس ادوني فرصه لحد يوم 20 باذن الله في الشهر، تلاقوا القناه باذن الله عدت ال1000 باذن الله. واتمنى ان الناس كلها تكون مبسوطه مننا ومحدش يكون زعلان مننا. يا رب اكون وعدت ووفيت، ويا رب دايما تكونوا بخير. السلام عليكم.